التغطية الصحية الإجبارية. التسجيل ديال المنخرطين عرف إشكالات اللي هي عميقة خلات أن هاد الطبقة المسحوقة خرجات للشارع كتحتج وكتغوت ولا جزء منها كيقول بالناقص من التغطية الصحية، هاديك مي عويشة اللي عندها غير راميد ما عندها حتى شي مدخول صبحات الصباح لقات دايرين لها صانعة تقليدية، هداك با عمر اللي كيشوف غير بعين وحدة اليوم صبح لقى راسو traiteur alors que في الوقت كان عندو ما عندو حتى شي مدخول، كاينين اللي سجلوهم 2 المرات وعيطوا لهم باش يخلصوا 2 المرات، كاين اللي سجلوه ما سجلوش الأسرة ديالو إلى آخره. كنتمناوكم السيد الوزير تعملوا على إيقاف هاد العبث هذا. المساهمة المهنية الموحدة ندعوكم أنكم تراجعوها السيد الوزير، هادوك اللي كيمشيو يخلصوا نفس الثمن ما عندهمش نفس الوضعية. الخدمات الصحية الناس عندهم l'AMO مشاو لمستشفى عمومي بغاو يديروا scanner radio تحاليل قال لهم بأنكم خاصكم تخلصوا مسبقا، هذا راه إشكال. المقاولين الذاتيين مع الأوضاع الاقتصادية اليوم المقاولات ديالهم تسحقات، ما بقاوش قادرين على أنهم يخلصوا بلا ما نتكلموا على الاستغلال ديالهم من طرف الشركات الخصوصية وغيرها. اللي كان عندهم راميد كانوا كيستافدوا من برنامج تيسير، اليوم l'AMO ما كيستافدوش. إذا كنعاودوا نزيدوا نرفعوا المعدلات ديال الهدر المدرسي وهذا فيه إشكال كبير. بالنسبة للتمويل ديال هذا الورش هذا، حنا كنتسائلوا إلا كان في أفق 2026 12580 موظف غادي يتحالوا على التقاعد، قولوا لنا كيفاش غديروا لهذا الشيء. شكرا السيدة النائبة المحترمة.